والعصايب داخلين في المستشفى. لا حد يوصل. عبد على على كيفك. بدر والعصايب في محافظة بابل يعتقلون المظاهرين الجرحى. بدر والعصايب يعتقلون في المستشفيات. لا عاد يودي المستشفى. ممنوع واحد يروح المستشفى. على الطريق، انت على الطريق رحمة الله ياكل. ارجع روح ارجع. بدر والعصايب عدلان حبيبي اخوي. الجمعية اللي يقولون الاحزاب ماكو. هاي الاحزاب.